شالا، toujours hôtel شالا. ها هي اوتيل. شالا وين سعيد toujours هو le premier classe اللي تكلاسا في festival. ها هو. ها هو معاكم كتشوفوا فيه. Je suis ingénieur de son، انا اللي درت الميكساج ديال ميسيو سعيد ال réalisateur. سعيد كنشكرو، ان شاء الله نتلاقاو في Algérie ان شاء الله. شكرا. İnanıyorsun. Bye bye, bye Said. صراحة اني vraiment ما سخيناش l'hôtel، vraiment عاوتاني سعيد le réalisateur ديالي غادي نسمح فيه، وانا غادي نروح بلا سعيد نغيب عليه. نتمنى ان شاء الله نتلاقاو في Algérie ان شاء الله، وعلاش لا ما نمشيو ان شاء الله نشوفوا لما لا نمشيو شي بلاصة اخرى في Algérie، نشوف تونس، نمشيو les États-Unis عاوتاني تما. Vraiment انا ما سخيناش بك خويا سعيد، ومعرفتك زينة وخدمتك عاوتاني، والله غير ما عندنا واش نديرو. صحافنا يا كتشوفو 404 هنا هدى وزهيرة الناس ديالنا الجزائريين، وما عندنا واش نقول لكم خوتي، حنا الا علينا غادي نكملوا الطريق ديالنا حنايا باش غادي نمشيو. والله غالب ما سخيناش، vraiment ما سخيناش بساعد بزاف. والصراحة كما كتشوفوا هنايا يعني سعيد خدم معنا travail، يعني c'est la meilleure travail، c'est la première fois كنخدم مع سعيد هاد travail. واش نتمنى والله ان شاء الله يوفقنا، وان شاء الله نتمنى كلش يعني الجميع، ونشكر بعدا وجده كذلك، وما ننساش نشكر ميسيو خليل متحد لمدينة وجده، كنشكرو بزاف بزاف على هذا المبرر الصحفي، وميرسي على المساعدة. ايا صحة، دركا حنايا غادي نهودو، ما سخيناش وال festival كمل، انا والله ما بغيت نبكي ما قديتش نبكي، mais ولكن الله غالب. يعني واش نقول لكم، حنا نهودو راه حنا واصلين في première، ما باقي لنا الا نخرجوا من هاد l'hôtel.